نشوف الحالة دي مع بعضينا. 30-year-old private gravida presents في الأسبوع ال 34 with blood pressure 170 100 يعني عندها hypertension وheadache وgastric pain visual abnormalities and proteinuria plus 3. يعني ناقص ايه عشان يقول لي دي حالة pre-eclampsia؟ which of the following هو أول immediate response. طبعا في حالات زي كده أنا مش هستنى تدخل في convulsions. I should start immediately a magnesium sulfate intravenous. Once we recognize case of preeclampsia we have to start a intravenous magnesium sulfate. هنا الحالة بتنطق hypertension وheadache وgastric pain visual abnormalities بروتينوريا ناقص الايه الكونفولجنز وتبقى حاله اكلامسيا، فهي بري اكلامسيا ولازم ندي ايه مغنيسيوم ايه سلفيت ايه immediately. الحاله اللي بعد كده عند 22 سنه واحد ماشي في الشارع بروت للامرجنس ديبارتمنت following a road traffic collision with the car traveling at 60 kilometers per hour. She was witnessed to have bull's-eyed the windscreen of the car. يعني هنا هوت واحدة حصل لها تروما في الشارع pedestrian واتخبطت بعربية في زغللة في العين. On presentation she has a primary survey which revealed Glasgow coma score 9 يعني poor أو يعني not the worst بس ايه سيء. What is the most appropriate management option؟ والله شوفوا هو أشهر حاجة مع التروما اللي في البيدستريان دي الهيد تروما اشهر حاجه، فدائما نفكر نعمل ايه هيد سي تي سكان في الاول لان هو ده ممكن ايه يبين لي ايه وجود ماس بليدنج الى اخره. فاول ستيب غالبا بتبقى سي تي سكان، وزي ما قلنا هي حالتها ايه من 9 ل 12 يعني ايه في النص، مش لسه مش سيفير قوي ولكن ايه عدت مرحله المايلد ايه افكشن. فهنا هو طالما الجلاسكو كوما سكيل سيء زائد انها بولز ايد الويند سكرين بلس ان هي اتخبطت في الشارع، كل دي تخلينا افكر حاجه في الهيد والنك خبطه فعمل لها شيء في الهيد ممكن تكون ايه السي تي سكان يبينها ايه على طول، وده الفيرست تشويس. When a woman has painless vaginal bleeding في الأسبوع 37 which of the following measures is immediately indicated؟ هو حاطط مجموعة حاجات، وهو طبعا أأمن حاجة في حالة زي كده الألترا سونوجرافي urgent ultrasound. ليه؟ لأن لو لا قدر الله هي في عندها painless vaginal bleeding بسبب placenta previa، هل digital vaginal examination ده strictly avoided فيهم لان ممكن ايه induce more ايه bleeding في حالات البلاسينتا بريفيا. فآمن حاجة ان احنا نبدأ ايه بالترا ساوند اكزامينيشن وبعد كده ايه نعرف ايه الوضع وايه ونشوف هنعمل اكزامينيشن باي مانوال ولا لا. فالبينلس فاجينال ريد بليدنج ده بتاع البلاسينتا بريفيا ممنوع فيها الفاجينال اكزامينيشن، وامن حاجه زي ما قلنا ان احنا نعمل ايه الترا ساوند في الاول وبعد كده نشوف ايه الحاله وضعها ايه. In the case of recurrent spontaneous abortion the following investigation is unwanted. في حالة recurrent abortion كل ده بنحتاجه هيستروسكوبي وتستنج فور انتي فوسفوليبيد انتي بوديز، ده احتمال قائم طبعا بتعمل ريكارنت ابورشنز الانتي فوسفوليبيد سيندروم دي، والثايرويد فانكشن تيستس مهمه جدا، تيستنج فور تورش انفكشن. هو الحقيقه الحاجه اللي انا ما هياش اساسيه التورش ايه انفكشنز، لكن يعني هو ده اختيار وقع عليها التورش انفكشنز دي اللي هي توكسوبلازموزيس واذر اللي هي الاو بتاعت اذر سيفيليس فاريسيلا زوستر وبارفو فيروس بي 19 والروبيلا اللي هي بحرف الار والسيتوميجالو فيروس والهربس انفكشنز are some of the most common infections associated with congenital anomalies. يعني الحقيقه هي ما هيش يعني اقدر اقول ايه هي ممكن تعمل ايه ابورشن يس، بس ريكارنت ابورشنز كده دي حاجه يعني لو كان عندها حاجه بالانفكشنز دي هتتعالج والمره اللي بعدها احتمال ايه ما يحصلش ابورشن،
لكن الامور الاخرى دي مشاكل ايه؟ ان في اليوترس مشكله، في انتي فوسفوليبيد انتي بودي ده اللي بيعمل الابورشن، الثايرويد ابنورماليتي، كل دي ايه حاجات ممكن تبقى خافيه وتعمل ريكارنت ابورشنز ولحد ما احنا نكتشفها. لكن التورش انفكشنز ممكن تعمل كونجينيتال ابنورماليتي، ممكن تعمل ابورشن، بس غالبا بتكتشف وتتعالج. فيمكن عشان كده هو مش حاططها الا انها كانفستيجيشن اساسيه تتعمل ليها. فلو ريكارنت، لو حاله ابورشن بس وفي اعراض مثلا تورش انفكشن، تبقى يعني يبقى في ريزون ان انا اعمل لها انفستيجيشن تورش انفكشنز. ولكن لو هي حاله ريكارنت ابورشن كده، اتس انلايك انها تبقى انفكشن مستمر المده دي والعيانه ما خدتش بالها وما اتعالجتش. اتس فيري فيري انلايكلي يعني. فالاساسيين اللي هو بنعمل هيستروسكوبي، نقيس الانتي فوسفوليبيد انتي بوديز، ونعمل ايه ثايرويد فانكشن تيستس. لكن طالما جاب سيره ايه التورش انفكشنز، جبنا ايه سيرتهم اللي هم التوكسوبلازما واذر وروبيلا وسايتوميجالو فيروس وهيربس انفكشن، دي تمثل كلمه تورش انفكشنز للي يحب ايه يعرفها. وهنا هو السؤال ده بيقول 65-year-old man 1 week after appendectomy suddenly experienced left-sided pleuritic chest pain with dyspnea. The previous night he had been restless with temperature 37.2. Okay, ECG was normal, no leg science, immediate therapy would be. هو الحقيقة يعني هي مش بدي كل الاحتمالات، ولكن في وسط الاحتمالات دي هو حاطط observe closely for further signs. To be honest with you، حالة زي كده it's nice to observe، ما اقدرش ادي حاجة من دول على طول كده روتينلي، ولكن ان اقيس الدي دايمرز كان اوبشن المفروض في تصوري يتحط وكان يبقى له برايورتي. لكن هنا هو حاطط اختيارات انترانيزال اكسجين ليف وشيس هيبرين على طول، انتي بايوتكس، observe closely for further signs وشيست فيزيوثيرابي. هو الحقيقه يعني مهم قوي الاوبزرفيشن هنا، ونشوف الحاله لقيت خاصه ما فيش ليك ساينس والاي سي جي واز نورمال، ف يعني هو مستبعد حاله بالمونري امبوليزم. لكن لو كانت فيميل وفي اي احتمال بتاخد بيلز، الحقيقه يعني انا ان ذيس كيس انا ودكاتره كتير هيفكروا يعملوا الدي دايمرز للعيان. لكن عشان هو ميل وجايه بعد اسبوع ومفيش ليك ساينس، احتمال دي تكون شيست بلوريتك شيست بين عادي. فالاوبزرفيشن هنا لو برايورتي، خاصه الاي سي جي كان نورمال ومفيش اي ليج ساينس، فهو اختار observe closely for further science. هي دي الاجابه المثلى للحاله دي كما ذكرها الممتحن. ونشوف الاسئله القادمه مع بعض باذن الله.